هذه هي الحاجة اللي العقل الكرغولي كيصدقها، والمغربي عمرو يديرها، غير ما تحلموش. سمع. الحمد لله ما كاينش شي مغربي خرج قال الماتش غيتعاود. لا لا لا، هنيئا مريئا للاشقاء في السنغال، الكاس القاريه، هما قدموا مباريات وخرجنا وفرحنا. عندهم احصائيات محترمه جدا في الكان، ربحوا الكاس، مبروك عليهم. وما كاينش شي مغربي كيخرج. سلوك الجمهور المغربي ايضا عند الخروج، ما وقع في ذلك اللقاء لو وقعت في دول اخرى انت تعرف جيدا ماذا سيقع. الجمهور ماذا فعل الجمهور؟ الصور التي لدينا فقط خرجنا بروح رياضية، او في اقصى الحالات صفقوا على القوات المساعدة وقوات الامن عند خروجهم، نظرا للمجهود الكبير الذي قاموا فيه في تامين الكان. سمعتي الهضرة؟ سمعتي شكون حنا؟ حنا المملكة المغربية الشريفة، بلد القوانين وبلد المؤسسات. والسنغال دات الكاس، الله يسهل عليهم في انتظار العقوبات. حنا راه ماشي بحالكم باقيين كتسناو، انا متاكد انكم باقيين كتسناو الماتش ديال بركان يتعاود، ديال الاتحاد العاصمة وبركان يتعاود. وكاينين شي وحدين في الجزائر لحد الان باقيين تيتسناو الماتش ديال الكاميرون ضد الجزائر اللي قصاتهم ما طلعوش كاس العالم يتعاود. باش تعرف العقل الكرغولي تفكيرو بعيد، تفكيرنا حنايا راه ماشي بحالكم، راه في شكل عليكم، واصلين طالعين في ال niveau. الا فيك ما توصلني وتتبعني وتجري وتخدم على راسك اجي، وما فيكش حنا كنتسناو غير الهضرة منك، صافي هادشي اللي كاين. سد اخويا.